نفسه والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه ووالده والناس أجمعين. وعن عبد الله بن هشام رضي الله تعالى عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم وهو آخذ بيد عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال له عمر والله يا رسول الله لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا والذي نفسي بيده حتى أكون أحب إليك من نفسه. فقال له عمر فإنه لعان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعان يا عمر رواه البخاري ومسلم. عليك أن تدعو لي ولأحبائنا إن الله تعالى تعطينا حب رسول الله صلى الله عليه وسلم لأن هو محبوب الله ورحمة للعالمين وشفيع للمذنبين. لا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية بل حب النبي صلى الله عليه وسلم في قلبي بحمد الله تعالى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك ورسولك وحبيبك وعلى آله وصحبه أجمعين.